دونك نكملو في دراسة النواة البسيط. دونك ملي كنقول النواة البسيط، النواة البسيط هو عبارة عن نواة يتكون من خيط غير مدود بيان سور، دونك والكتلة ديالو مهملة. دونك هاد الخيط هذا الكتلة ديالو مهملة، دونك ولاصقة فيه واحد الكرة اس اللي عندها واحد الكتلة ام. دونك هنا هاد الخيط هذا اللي الكتلة ديالو مهملة، إلا هملنا الكتلة د الخيط سافو دير كوا؟ سافو دير كو هاد لونسومبل هذا، هاد المجموعة هذه اللي هي مكونة من الخيط والجسم، مركز القصور ديالها غادي يكون هو مركز قصور الجسم. حيت علاش؟ الخيط ما عندوش كتلة، الكتلة ديالو مهملة، غنعتبروها مهملة. دونك هنا من غادي نبغي ندير ليتود انا ديال هاد النواس، هاد النواس هذا يتكون من الخيط والجسم. الا درست المجموعة كاملة اللي فيها الخيط والجسم، ديك الساعة غادي نقول بلي ان هاد المجموعة هذه اللي هي المكونة من الجسم اس، مكونة من الجسم اس والخيط، جسم اس والخيط، فهي تنجز حركة دوران حول محور دلتا. تنجز حركة دوران حول محور دلتا. دونك ونهضر على تغير الافصول الزاوي. دونك هاد المجموعة هادي باش ندرس الحركة ديالها غادي ندرس تغير ديال الافصول الزاوي تيتا بدلالة الزمن. مي الا مشيت نهضر على الحركة نتاع الجسم بوحدو، فإن الجسم ينجز حركة دائرية، دونك وليست حركة دوران، دونك ينجز حركة دائرية. دونك هنايا غادي ندير انا ليتود ديال لي دو كا. غادي نهضر على المجموعة كاملة، سيتادير غادي ندرس مجموعة كاملة مكونة من الجسم والخيط وندير لها دراسة، وعاود نولي ندير دراسة ديال الجسم بوحدو. صافي. دونك حنايا غادي نبداو الدراسة ديال المجموعة كاملة. دونك كنهضر على المجموعة اللي هي دونك المجموعة المدروسة. دونك شنو هو لو بيت ديالنا؟ بيان سور لو بيت هو دراسة الحركة. ملي كنقول دراسة الحركة ديال هاد المجموعة يعني خصني نعرف كيفاش كيتغير هاد المجموعة الموضع ديالها خلال الحركة ديالها. دونك غادي نقلب على كيفاش كيتغير تيتا بدلالة الزمن. تيتا اللي هو الأفصول الزاوي، c'est-à-dire l'abscisse angulaire. Donc on va chercher une variation de θ en fonction du temps. Donc غندير ليتود ديال المجموعة المدروسة، بيلون سميتو لو سيستيم ايتودي المجموعة المدروسة. مجموعة مدروسة اس بلس خيط، لو فيل، الخيط. دونك الخيط هنا. دونك شنو هما القوى المطبقة على هذه المجموعة؟ دونك القوى المطبقة على هذه المجموعة كاين وزن المجموعة اللي هو الوزن نتاع الكرة بي، وزن المجموعة. القوة الثانية هي ار، تأثير المحور ديال الدوران. شي مرات كتلقى شي واحد يدير لك هنايا تي القوة المطبقة على الجسم. حنا كنهضروا على مجموعة مدروسة، سيتادير كنهضروا على القوى الخارجية المطبقة على هذه المجموعة. تي إلا هضرنا على تي فهو قوة داخلية بالنسبة لهذه المجموعة هذه. دونك حنايا كنجردوا القوى الخارجية المطبقة على هذه المجموعة. إذا من غادي نمشي ندرس أنا هذه الحركة هذه ديال هذه المجموعة هذه اللي كدير دوران حول محور، نجرد القوى نكتبهم بيلون دو فورس. دونك بي القوى الخارجية، بي وزن المجموعة، وعندك ار اللي هو تأثير محور الدوران دالتا. دونك شنو كاين بما ان هاد المجموعة اللي كدير حركة الدوران غادي نخدم بالعلاقة الأساسية الديناميك حسب العلاقة الأساسية الديناميك. دونك جي دالتا تيتا دو بوان فوا تيتا دو بوان إيكال العزم نتاع بي بلس العزم نتاع ار. سي بون. دونك بالنسبة للعزم نتاع ار، العزم ديال ار
دونك هاد ار هادي ما كتقدرش، هاد القوه هادي ما كتقدرش تدور لينا هاد النواة هذا بيان سور. دونك عزموها منعدم. علاش؟ لان خد تاثير القوه يمر من محور الدوران. العزم تاع بي دونك منحى الموجب الدوران هو هذا ياك. دونك الا بغينا نحسبوا العزم تاع بي، العزم تاع بي هو بي دونك بلوتو بي، دونك بي كتجر في العكس المنحى موجب، دونك سي موان بي فوا اون ديستانس اللي هي دي. دونك هنايا كوم دوني غادي يكون عندنا طول ديال هذا الخيط ال، طول الخيط هو ال، هنا هي ال ياك صافي. تبع معنا الله يرضي عليكم. حنا خصنا هاد لا ديستانس اللي هي دي. شنو هي هاد لا ديستانس اللي هي دي؟ هي لا ديستانس بين بي خد تأثير القوة، هو لا لين داكسيون دو لا فورس، et l'axe de rotation delta. Donc il y a la distance بين la ligne d'action يعني خد تأثير القوة ومحور الدوران. دونك المسافات دي هي هذه. هاد المسافات دي نقدر نشوفها هنا، هي هذه من هنا لهنا. Donc je peux déterminer D. نقدر نقلب على D en fonction de L و θ و le rayon تاع هاد الكرة. دونك هنايا منساوش بلي عندي لو rayon تاع هاد الكرة هادي ار صغير مثلا. غير هو دونك نورمالمون ليليف الا بغى يقلب على دي، الا بغينا نقلبوا على دي غادي تقول بلي دي يمثل il représente l'opposé ديال l'angle θ، c'est-à-dire le sinus. Donc le sinus θ égale d sur l'hypoténuse اللي هو الوتر اللي هو L plus R. Donc d égale L plus R fois sinus θ. مي حنايا كنخدموا بواحد لابروكسيماسيون اللي هي ان ار الشعاع غادي يكون مهمل امام ال. دونك الا كان الشعاع ار مهمل امام ال، cela veut dire quoi؟ cela veut dire que هاد دي غتساوي لنا ال فوا سينوس θ. وبالتالي لو مومون ديال بي غادي يكون يساوي لنا ناقص بي هي ام جي فوا ال فوا سينوس θ. دونك هنايا الله يرضي عليكم حداو راسكم في الشعاع صافي، حداو راسكم في الشعاع. دونك شي مرات يقدر يقول لك ال هو المسافه من هنا لهنا ديريكت من المركز حتى المحور الدوران. يقدر مثلا دوني ديكزارسيس يعطوك ال هي كامله هادي ماشي الطول ديال الخيط، هو من المركز حتى المحور. دونك انت اللي يهمك هو انه خصك تعرف بلي ان هذا ليبوتينوس هذا الوتر هو من المركز حتى يعني محور الدوران حتى المركز تاع الكره. دونك الا كان الطول ديال الخيط بوحدو والشعاع بوحدو ما نساوش. انا دونك هنا غير بغيت نشير لكم انتباه. شي مرات يسميو ال كامله من هنا لهنايا في ليكزارسيس، دونك كتخدم بها ال كلشي سي بون. دونك هذا بالنسبه للشغل سميتو العزم تاع بي. دونك غادي نرجعوا للعلاقه الاساسيه الديناميك ونعوض. دونك غادي نعوضوا هنايا في العلاقه الاساسيه الديناميك. دونك هو عندنا لي زيكسبرسيون دابا غادي نمشيو نعوض. دونك شنو غادي تكون عندنا؟ جي دلتا تيتا دو بوين ايغال المومون ديال بي قلنا هو موان ام جي ال سينوس تيتا بلس لو مومون دو ال. لو مومون دو ال اي نول قلنا. دونك هاد جي دلتا هادي تحفظوها الله يرضي عليكم، هادي ما عطاوها لكمش في ليكزامان خصنا نعرفوها. جي دلتا هي ام ال كاري سي بون. لا ماس فوا ال او كاري الطول ديال داك لو فيل اللي عندنا هنايا سيبوزون كو لا بروبورسيون اللي هضرنا عليها. دونك جي دلتا هي ام ال كاري تيتا دو بوين بلو ايغال موان ام جي ال سينوس تيتا. دونك نختزل هنا ام مع ام، هاد ال او كاري مع هاد ال تبقى لي تيتا دو بوين ايغال موان جي سور ال سينوس تيتا. دونك هادي تيتا دو بوين بلس G sur L sinus θ égale à 0. La même chose إلا هضرنا على في حالة التذبذبات الصغيرة de faible oscillation
c'est-à-dire θ max, le maximum ديال θ اللي غتوصل لنا هي تكون inférieur à pi sur 12 c'est-à-dire 15 degrés فإن sinus θ كيساوي لنا θ. Donc إلا كان sinus θ يساوي θ غادي نلقاو هذه المعادلة التفاضلية l'équation différentielle du mouvement G sur L fois θ égale à 0. Donc c'est l'équation différentielle du mouvement المعادلة التفاضلية للحركة. Donc là on a établi l'équation différentielle du mouvement. Donc بالنسبة للنواس البسيط donc pour un pendule. Donc غادي ندوزو la solution de l'équation différentielle. هاد la solution de l'équation différentielle هي ما يسمى بالمعادلة الزمنية للحركة donc اللي هي l'équation horaire du mouvement. Donc l'équation horaire du mouvement de ce mouvement qui caractérise le mouvement d'après l'équation différentielle qu'on a établie. تلقى المعادلة التفاضلية اللي حصلنا عليها. الحل ديال هذه المعادلة التفاضلية يكتب على شكل θ de t égale θ max cosinus de pi sur t0t plus phi. دونك قلنا مثلا هذا الحل هذا اللي عطاو لنا مثلا دونك θ max نعرفوها شنو هي θ max هي l'amplitude des oscillations. نعرض عليكم سي l'amplitude des oscillations كيتسمى وسع التذبذبات. T0 c'est la période propre des oscillations. الدور الخاص للتذبذبات في la phase à l'instant t égale à 0 الطور عند أصل التواريخ. دونك حنايا ملي كنطلبوا منكم تعطيو لنا هاد لا سوليسيون هادي نطلبوا منكم باغ اكزومبل تجبدوا لنا هاد لي فالور ديال تيتا ماكس اللي هو الوسع وتجبدوا لنا تي زيرو وتجبدوا لنا لا فاز. دونك هاد تيتا ماكس نقدروا نجيبوها من ليكزيرسيس. دونك نوبليون با بلي عندك نواس خيط لاصقه فيه واحد الكره غادي تجرب مثلا جريتو بواحد الزاويه حنا في لابروكسيماسيون ديال تيتا ماكس انفيريور ا بي سور 12 ما تنساوش. دونك مثلا جريناه بي سور 12 هي 15 دوغري مثلا جريناه 10 دوغري وطلقناه اون لاش هاد لو سوليد سون فيتاس انيسيال. دونك غادي يمشي ناقص 10 دوغري 10 دوغري ناقص 10 دوغري غادي يبقى يدير دوسيلاسيون نو امورتي ليبر بين 10 ناقص 10. دونك شنو هو تيتا ماكس هنا هو 10 دوغري ياك وتحولها للراديان باش تعطيها لنا بالراديان بيان سور هاد لي تيتا ماكس يكونوا الراديان. دونك رانا دابا الا جريتها ب 10 دوغري ودفعتها عطيتها اون فيتاس انيسيال. دونك الا دفعتها غادي تفوت 10 مثلا غادي نفترضوا انها وصلت لنا حتى ل 15 دوغري فين ناقص 15 تولي فين 15 ناقص 15 يعني هنايا تيتا ماكس راه هي 15 وتيتا ان انستون زيرو راه هي ديك العشرة. يعني في الانستون زيرو تيتا كانت 10 ولكن من دفعنا مشى فين ناقص 15 ولا ل 15. دونك تيتا ماكس ديك الساعه راه هي 15 دوغري بيان سور اللي هي بي سور. دونك لا عليكم هاد الحوايج نفهموهم مزيان. مين يعطيونا ليكزيرسيس نقراه مزيان غادي نديرو دي زيكزيرسيس وغادي نوريكم كيفاش ديرو تقراوهم. دونك قراو مزيان لي زيكزيرسيس ديالكم باش تعرف راسك واش الا تلقوه سون فيتاس انيسيال ياك عرف باللي هذيك تيتا ان انستون زيرو اللي كنا فيها راه هي تيتا ماكس. مي الا عطيناه اون فيتاس انيسيال تبدلت. دونك راني قلتها وعاودت لها في النواس المرن في النواس البسيط في النواس الوازن. دونك في كاع لي بوندول راني هضرت على هادشي. دونك سي فو بلاي فو بيان ميتريزي هادشي اللي قلنا هنايا باش تكونوا تفهموا شنو كتكتبوا في لي زيكزيرسيس ديالكم. دونك تيتا ماكس سي بون قلنا نقدروا نلقاوها. سينو يعطيوك اون كورب بحال هكا منحنى تيتا اون فونكسيون دو طون تيتا اون فونكسيون دو طون بحال هكا. دونك تيتا بدلالة الزمن انطلاقا من هذا المنحنى. دونك هذه هي تيتا ماكس بيان سور هذه ناقص تيتا ماكس. دونك هنايا كما كتلاحظوا هنايا علاش قلنا هذه هي تيتا ماكس بوركوا باسكو هذه نورمالمون سي تيتا à l'instant 0. Donc c'est θ à l'instant 0. Donc θ à l'instant 0 هي θ max. Pourquoi? Parce que هذا بدا بواحد θ max فين مشى لا ميم فالور في لا فالور ابسولي. دونك موان θ نفسها مثلا هنا كانت بي سور 12 هنا مشى موان بي سور 12 يعني ما ديباساهاش وهنا ما ولاش ديباساها. دونك هذا انطلق سون فيتاس انيسيال. دونك تي زيرو لا بيريود بروبر هو هذه هي لا ديستانس هي بلوتو هي هاد لا ديوري تي زيرو نقراها هنايا بيان سور
دونك راكم كتعرفوا تقراو في لا كور. دونك الا كانت عندكم اون سونسيبيليتي اوريزونتال ولا كتحسب شحال عندكم ديفيزيون كضربها في لا سونسيبيليتي اوريزونتال، دونك هادشي راه الاخر العام راكم كتعرفوه. قريناه في لي زوند، قريناه في الالكتريسيتي، في الميكانيك في الاول. دونك كنعرفوا نقراو اون كور بيان سور، كنعرفوا نقراو نحسبوا اون بيريود ولا شحال. دونك بقات لنا ليكسبرسيون ديال تي زيرو. بالنسبه لفي باش غادي قبل ما نقلبوا على ليكسبرسيون ديال تي زيرو نقلبوا على في. كي نديروا نقلبوا على في، قلنا في كنتحدوا في انطلاقا من لي كونديسيون انيسيال، الشروط البدئيه. الشروط البدئيه الله يرضي عليكم، لي كونديسيون انيسيال. ملي كنقولوا لي كونديسيون انيسيال، كونديسيون انيسيال ياك، كونديسيون انيسيال عندك خصني نعرف تيتا انستون زيرو شحال. مثلا شحال تيتا انستون زيرو؟ هي تيتا ماكس. ونعرف تيتا بوان انستون زيرو يعني السرعه في اللحظه زيرو، واش موجبه واش سالبه واش منعدمه، واش موجبه قطعا واش سالبه قطعا واش منعدمه. هنايا تيتا بوان انستون زيرو ايكالا زيرو، طلقناه بدون سرعه بدئيه. دونك هادو هما لي كونديسيون انيسيال. دونك كتشوف تيتا انستون زيرو شحال، راه ماشي ديما تيتا انستون زيرو هي تيتا ماكس باش نفهم. وتشوف تيتا بوان انستون زيرو، تيتا بوان انستون زيرو واش بوزيتيف واش نيجاتيف واش نول. هادشي من نجيبو نتايا من لي دوني دو ليكزارسيس. من تكون تقرا داك التمرين راهم كلشي تيقولوا لك. ولا ماشي منحنى، مثلا افترضوا منحنى كان بحال هكا، مثلا افترض معايا منحنى بحال هكا. دونك هذا هنا تيتا انستون زيرو سي زيرو، و تيتا بوان انستون زيرو اي بوزيتيف. علاش؟ باسكو لو سوليد عطاو اون فيتاس انيسيال، بدا من الزيرو بدا يتحرك، عطاو اون فيتاس انيسيال في لو سونس بوزيتيف. دونك تيتا بوان راها بوزيتيف. دونك دابخي لا سوليسيون حسب الحل، دونك تيتا انستون زيرو انطلاقا من الحل ديال المعادله التفاضليه تيتا دو تي اللي هو تيتا ماكس كوسينوس دو بي sur t0 t plus phi. Donc θ à l'instant 0 d'après la solution, on remplace t par 0, on aura cette expression θm cosinus de pi sur t0 في 0. Donc parce que à l'instant 0 حنا كنهضروا، donc تبقى الغريفي. Donc allez جبناها حسب الحل la solution de l'équation différentielle. Donc d'après les deux expressions, qu'est-ce qu'on aura? θ à l'instant 0 هي θ max, θ à l'instant 0 هي θ max cos phi. يعني θ max cos phi égale à θ max. يعني cosinus phi égale à 1, θ max sur θ max c'est 1, c'est-à-dire phi égale à cos moins 1 نتاع واحد. cos moins 1 نتاع واحد كتعني بلي phi égale à 0. Donc la phase est nulle هنايا. Donc à chaque fois que vous avez هاد la courbe هادي كتبدا من الماكس تيتا ماكس كتمشي ناقص تيتا ماكس، تيتا ماكس ناقص بحال هكا، راه لا فاز اي نول. هذا هو لو ريفيرونس ديالنا، لا كورب ديال لا ريفيرونس ديالنا. دونك ابار سيت كورب يعني اون كورب اخرى بدات من هنايا وجات طالعه، بدات من هنا وجات طالعه، بدات من هنا وجات هاوده، راه كاينه اون ديفيرونس دو فاز، كاينه ان ديكالاج. دونك سيتادير كاينه لا فاز. دونك غادي نحسب نقلب عليها شحال كتساوي. اذا هنايا غادي نمشي نقلب على التعبير ديال تي زيرو. دونك باش نقلب على التعبير ديال تي زيرو، دونك تي زيرو بدلاله بيان سور جي و ال، تي زيرو بدلاله جي و ال تعبير تي زيرو. دونك ليكسبرسيون تعبير تي زيرو. باش نقلب انا على التعبير ديال تي زيرو بدلاله تي زيرو اون فونكسيون جي ال، دلاله جي و ال اون فونكسيون دو جي ال. دونك بور ديتيرميني تي زيرو حنا كنعرفوا تي زيرو كاين في لا سوليسيون و جي و ال كاين في ليكواسيون ديفيرونسيال. كاسكو جو في اسيي دو فير؟ غادي نحاول انني نحسب لا ديريفي سكوند تيتا دو بوان ونعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك نحسبوا المشتقه الاولى لا ديريفي بروميير تيتا بوان دو تي est égal. Donc θm c'est une constante تبقى برا. On dérive علاش constante ne dépend pas du temps. Qui dépend du temps هو le cosinus. Le cosinus ديال u de x هي u prime de x fois moins u prime de x fois sinus de x. Donc نحسب لا ديريفي ديال هذا اللي داخل 2 pi sur t0 t. La dérivée de 2 pi sur t0. La dérivée de phi 0. La dérivée de cosinus c'est moins sinus 2 pi sur t0 t plus phi. La dérivée seconde, θ 2 points, égale moins θ max constante, 2 pi sur t0 constante. On dérive le sinus là. On dérive داكشي اللي عندي لداخل هنا. La dérivée de 2 pi sur t0 t هي 2 pi sur t0.
fois la dérivée du cosinus, c'est le cosinus. Donc de pi sur T0t plus phi. Donc, cela nous donne que θ2 point égale moins θm fois 2pi sur T0 au carré, cosinus de pi sur T0t plus phi. ياك هكا. دابا شنو هي هذه؟ شنو هي θ m cosinus de pi sur T0t plus phi. θ m cosinus هي θ de t. Donc هي θ. Cela veut dire que l'expression est de cette forme. θ2 point égale à moins 2pi sur T0 au carré. وهذا θ m cosinus de pi sur T0t plus phi راه هي θ. Je vais la remplacer par θ. Donc حيدنا θ m cosinus de pi sur T0t plus phi وعوضناها بθ. Donc نرجع هذا الشيء لهذا الشيء. Donc تبقى لك θ2 point plus 2pi sur T0 au carré θ égale à 0. Donc شوفي وصلنا وحنا باغيين une relation بين هذه وهذه. Par analogie des deux expressions, on voit θ2 point plus g sur L θ égale à 0. Par analogie بين les deux expressions, qu'est-ce qu'on aura? 2pi sur T0 au carré égale g sur L. ياك؟ donc نقلبوا هذا تلقى بلي T0 sur 2pi égale racine de L sur G. ياك؟ Cela veut dire quoi? Cela veut dire que T0 dans le khas, la période propre, égale à 2pi racine de L sur G. Donc qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que T0 ne dépend que de L, parce que G, on suppose que le champ de pesanteur est uniforme, c'est-à-dire G constante près de la surface de la Terre. Donc L varie, T0 varie. Donc si L varie, T0 varie, ils sont strictement proportionnels. C'est un saban teradan. يعني إذا كبرت L تكبر T0. Donc هذه l'expression de T0. غادي نفيريفيو l'homogénéité ديال هذه l'expression حتى هي. Donc نشوفوا واش هذه العلاقة متجانسة. يعني ما معنى homogène؟ هذه العلاقة واش متجانسة؟ c'est-à-dire نشوفوا واش هذه la grandeur هذه اللي هي 2pi L sur G عندها la dimension d'un temps. Parce que T0 c'est en secondes, c'est un temps. Donc نشوفوا ديك l'expression هي 2pi racine de L sur G واش عندها سميتو la dimension d'un temps. Donc dimension ديال 2pi racine de L sur G هي la racine carrée de la dimension de L, une distance, sur la dimension de G. Yak. Donc depuis qu'on a 100 dimensions, égale racine carrée. L, c'est une longueur, l'unité d'elle le mètre. La dimension, c'est grand L. Sur G, l'unité de G, c'est mètre seconde moins 2. Mètre seconde moins 2. Yak. Ça veut dire Newton kilogramme moins 1, l'unité internationale, mètre seconde moins 2. Mètre, c'est longueur, seconde moins 2, t moins 2. C'est-à-dire racine carrée de t au carré, qui est égal à t. Donc, la grandeur, elle a une dimension de temps, c'est-à-dire la relation est homogène. Il y a l'alaqa mutajanisa, bien sûr. Donc, هذا بالنسبه للنواس البسيط. غادي قلت لكم غادي حنايا اون بو étudier soit le fil مع لو سوليد كامل كمجموعه كوم ان انسامبل étudier، يعني مجموعه كامله غادي ندرسوها، ولا نقدروا ندرسوا غير الحركه نتاع الجسم. الحركه نتاع الجسم كيفاش نغير هذاك الجسم بيان سور، هذيك سميتو مركز قصور الجسم بيان سور. هذيك الساعه نهضروا على مركز قصور الجسم، الموضع ديالو بدلاله الزمن، وغادي نلقاو نفس المعادله التفاضليه بيان سور. دونك غادي نمشي نديروا ليتود ديال هذا النواس، ولكن غادي نديروا ليتود، غادي ندرسوا الحركه غير ديال مركز قصور الجسم. صافي. دونك في المجموعه المدروسه اللي كانت عندنا في الاول باش تكونوا متفاهمين، كتبنا مجموعه مدروسه لو سيستيم ايتودي، كتبنا فيل بلس سوليد كامل، وقلنا بلي كيدير دوران، ودرنا الدراسه باعتماد لا ار اف دي، يعني لا ريلاسيون فوندامونتال دو لا ديناميك، العلاقه الاساسيه الديناميك. هنايا غادي ندير دراسه نتاع الجسم بوحدو كجسم،
وبما انه كيدير حركه دائريه يعني ماشي دوران، ما غاديش نخدم العلاقه الاساسيه الديناميك، غادي نخدم القانون الثاني لنيوتن. بما ان الحركه منحنيه ودائريه اون فيت بلوتو دونك حركه سميتو منحنيه، غادي نهضر على غادي نخدم بالقانون الثاني لنيوتن. دونك غادي نخدم القانون الثاني لنيوتن وغادي ندير دراسه ديال الحركه ديالي. دونك غادي نمشي ندير دراسه ديال حركه النواس المرن، حركه الجسم اس سميتو الحركه الجسم اس باعتماد القانون الثاني لنيوتن. دونك النواس البسيط كيف كنعرفوا عندك المجموعه المدروسه. دابا غادي ندرس غير جسم اس بوحدو، المجموعه المدروسه هي جسم اس ياك. جرد القوى قوى مطبقه على جسم اس كاين بي وزن الجسم ياك، وزن الجسم لو بوا دو سوليد ياك، و تي لا طونسيون دو فيل توتر الحبل. لا طونسيون دو فيل ياك، ركز معايا مزيان. دابا المجموعه المدروسه هي جسم اس بوحدو، دونك القوى المطبقه بي وتوتر الحبل. هنا هضرنا على توتر الحبل السي. دونك هنا هضرنا على توتر الحبل علاش؟ باسكو المجموعه المدروسه هي هاد جسم اس. دونك غادي تقول القوى المطبقه كاين بي و تي توتر الحبل، وصافي تو الدغوا هنا. ولكن ماشي انت تهضر على المجموعه المدروسه كامله وتقول هذا كيدير دوران وتقول لي جرد القوى هضر لي على تي توتر الحبل، وهذا لا، باسكو حنا كنهضروا على القوى الخارجيه المطبقه على المجموعه. دونك هنا غادي نعتبر باسكو الحركه حركه منحنيه غنعتبر اساس فريني. دونك اساس فريني اللي غادي ناخذه هو هذا يو ان دونك تي هي هادي. يلا دونك الا كملت هاد ان هادي سميتو المستقيم اللي كيحملنا هاد المتجهه ان، موجه المتجهه ان. دونك هاد لونغل هادي هنا هي هاد بي، هنا هاد لونغل هادي هي هاد لونغل، باسكو هذا وهذا متوازيين، هذا قاطع لهما، دونك هاد الزاويه هي تيتا. صافي يلا سيدي نبداو الدراسه ديالنا. دونك الدراسه ديالنا في اساس فريني. دونك حسب القانون الثاني لنيوتن، شنو كيقول القانون الثاني لنيوتن؟ كيقول لك باللي ام ا ايكال بي بلس تي ياك. دابا انت راك خدام في لاباز دو فريني، نسميوها جي يو ان. دونك في اساس فريني اللي هو جي يو ان. انت شنو كتعرف على هاد لاباز دو فريني؟ كتعرف باللي ا لاكسيليراسيون ايكال دي دو في سور دي دو تي فوا يو la composante tangentielle de l'accélération plus v au carré sur L. On va supposer que من هنا لهنا هو L، هذا كامل هو L fois L ياك. مزيان. دابا شنو هي V؟ بيسكو عندك هاد لونغل تيتا سا غولاسيون مع دونك في لا فيتاس لينيير السرعه الخطيه عندها اون غولاسيون مع لا فيتاس اونغولير. دونك كنعرفوا باللي في ايكال لو ريون باسكو هذا كيدير جزء من دائره، دونك ال فوا تيتا بوين. ال هو لو ريون اللي هو من هنا لهنا اللي هو ال فوا تيتا بوين. دونك هنايا في هي ال تيتا بوين، سولا فو دير الا جيت درت لا ديريفي هنا بيسكو ال كونستانت، الا درنا لا ديريفي هنايا دي دو سور دي دو تي. شنو هي في هي ال تيتا بوين فوا يو. دونك نتوما كتعرفوا واحد لا غولاسيون في ايكال ار تيتا بوين يعني ار اوميغا. دونك ار شنو هو لو ريون بين لاكس دو دونك لاكس دو روتاسيون حتى لو بوين اللي حنا نديرو لو ليتود بيان سور. دونك هو ال تيتا بوين دونك بلس في او كاري ال او كاري تيتا بوين او كاري سور ال فوا ان. هذا بيسكو كونستون ال غادي نخرجوها برا، تبقى لك دي دو تيتا بوين سور دي دو تي هي تيتا دو بوين فوا يو بلس
ال اختزلوا هاد او كاري مع ال تبقى لنا ال تيتا بوان فوا ال. دونك هادي ليكسبرسيون ديال ا اون فونكسيون دو تيتا. علاش خديتها؟ باسكو انا جو شيرش تيتا. لو بوت ديالي هو انني نلقى اون ايكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار تيتا. دونك هادي لقيت ليكسبرسيون ديال ا اون فونكسيون دونك ا ايغال ال تيتا 2 بوان فوا يو بلس ال تيتا بوان او كاري فوا ال. دابا غادي تقول هنايا دونك ها لي زيكسبرسيون اللي عندنا الله يرضي عليكم. انت غادي تقول انا كاسكو جو شيرش. ديما خصك طرح هاد لا كيسيون هادي. كاسكو جو شيرش كاسكو جو فيز. انايا انت كتلميذ تو فيز انك ديتيرمين انك تحدد المعادله التفاضليه للحركه. يعني اللي راك عارفها بيان سور اون فونكسيون دونك تيتا لا ريلاسيون بين تيتا و تيتا 2 بوان. دونك ليكواسيون بلوتو ديفيرونسيال المعادله التفاضليه للحركه. المعادله التفاضليه للحركه كتقلب عليها فيها تيتا 2 بوان. تيتا 2 بوان مزيان. دونك كنا في هذا لو بوين ديكيليبر ستابل في لا بوزيسيون ديكيليبر ستابل. هاد لا فيتاس هادي كتكون ماكسيمال. دونك تيتا بوين غادي تكون ايكال تيتا بوين ماكس. دونك لا فيتاس تكون ماكسيمال. دونك شنو غتولي هاد ليكسبرسيون هنا؟ غتولي لك تي ايكال ام ال تيتا بوين ماكس او كاري بلس جي. S'il vous plaît, واش عرفتوا واش راني كنقول هنا؟ راني جو بارل دو كوا؟ جو بارل دو لا هنايا ليكسبرسيون ديال تي ميني فوت في لا بوزيسيون ديكيليبر ستابل ديال. دونك تيتا ايكال 0 اي بيان سور تيتا بوين اي ماكسيمال. دونك تيتا بوين ايكال تيتا بوين ماكس. دونك هنايا بيان سور هنايا هاد تيتا بوين تقدر تكون بلوز او موان تيتا بوين ماكس ياك؟ حيت تقدر الا كانت غاديه في لو سونس بوزيتيف راها بوزيتيف، غاديه في لو سونس نيجاتيف راها نيجاتيف، ولكن مع الاوكاري ما غاديش يكون عندنا ان بروبليم. دونك هنا لقينا اكسبرسيون دو تي. سالينا لو بوندول الاستيك سالينا لو بوندول سامبل. دونك هادو هما لي بوندول حنا درنا لهم ليتود كاملين كاع لي بوندول درنا لهم ليتود ديالهم. غادي نكملوا مازال في ليتود انرجيتيك ديال هاد لي بوندول. سيتادير غادي نعاود لا ميم شوز. غادي ندير ليتود ديال انرجيتيك ديال ان بوندول الاستيك نديطاييها بزاف وندوزو نعاود نستنتجو بيان سور ليتود دونك ديال لي بوندول كاملين ليتود انرجيتيك دو شاك بوندول. دونك باش نكملو ان شاء الله هاد لا بارتي المقرر ديالها. دونك هنايا الا كان شي سؤال ولا تقدروا بوغي مكونتاكتي. مرحبا بلي كيسيون ديالكم.